خذتها وراثة من والدي، ووالدي أخذها وراثة من جدي، بس ما أتذكر ذكريات جدي، أتذكر ذكريات والدي، لأن والدي كان في المحل أكثر من 20 سنة، وأنا استلمت المحل، ومن كثر ما نصلح ساعات أعرف هاي شنو ماكينتها، هاي شنو ماكينتها، كلها دارسها، يعني كلها حافظها. أنا بس أمسك الساعة أعرفها.